الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أنعم الله سبحانه وتعالى على عباده بمواسم لزيادة الأعمال والطاعات والتقرب إليه سبحانه، فتنال الأعمال فيها البركة ببركة الزمان التي حدثت فيه. ومن تلك الأزمان المباركة التي من الله بها على عباده شهر شعبان. روي عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى يقال لا يفطر، ويفطر حتى يقال لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. وقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل شهر شعبان ومكانته ومنزلته بين باقي الشهور، عندما رأى تعظيم الجاهلية لشهر رجب وتعظيم المسلمين لشهر رمضان. فقد سأله أسامة بن زيد رضي الله عنه عن كثرة صيامه في شهر شعبان، فأجاب الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك قائلا: ذاك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. وقد أدرك الصحابة رضوان الله عليهم فضل هذا الشهر فصارعوا إلى فعل الخيرات. روى أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان المسلمون إذا دخل شعبان انكبوا على المصاحف فقرأوها، وأخرجوا زكاة أموالهم تقوية للضعيف والمسكين على صيام رمضان. فيجب على المسلمين، ونحن في هذه الأيام التي ابتلى الله فيها الدنيا كلها بفيروس كورونا، أن يغتنموا الفرصة في هذا الشهر بالدعاء والعبادة وفعل الخيرات، فقد يكون هذا الفيروس آية سماوية تهدف إلى التذكير والعظة، وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. يخاف العاصي فيتوب، ويخاف المؤمن فيزداد إيمانه ويقينه. كما ينبغي لنا أن نكثر من الدعاء والإلحاح على الله تعالى بأن يدفع عنا كل بلاء ويرد عنا كل بلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. وهذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.